لميس الحبيب، أعمل لدى لجنة المرأة في مجلس بلدة أبو فرع. باسمي وباسم كل مرأة عربية مناضلة نتقدم بالتعازي لذوي الشهيدتين سعد وهند اللواتي استشهدن من أجل المرأة وإرساء قيم الأمة الديمقراطية الذي تم اغتيالهم بطريقة مروعة من قبل الاحتلال التركي، رغم أنهم ليسوا عسكريات ولا على جبهات القتال، إنما يعملوا لدى مؤسسات وينشروا فكر حرية المرأة وفكر الأمة الديمقراطية، وكانوا ذاهبون إلى عملهم ويخرجون ولا لهم دور في الوضع العسكري. تم اغتيالهم بطريقة بشعة ومروعة. نستنكر هذا الشيء الذي يحاولون أن يكسروا من حرية المرأة ومن جبروت المرأة. قبل كان تم اغتيال الرفيقة هيفرين خلف، والسنة اللي فاتت والسنة الجديدة الرفيقتين هند وسعدة. فنستنكر هذا الشيء، ونحن راح نكمل مسيرتنا وراح نمشي على نهجهم ونهج الأمة الديمقراطية ونهج حرية المرأة ونهج القائد عبد الله أوجلان. ثورة الخليفة، نائبة الرئاسة المشتركة لمجلس بلدة أبو فرع. نستنكر الاغتيال التي طال الشهيدتان سعدة وهند من قبل الدولة التركية. دائما الدولة التركية تشن هجماتها على مناطق شمال شرق سوريا، ولكن هدفها الأساسي المرأة، مثلما شاهدنا في السنين الماضية اغتيال الشهيدة هيفرين خلف التي مارسوا عليها أبشع الممارسات. كما تطول الاستهداف الدولة التركية على المرأة، نحن كنساء مناطق شمال وشرق سوريا بجميع مكوناتها سنبقى مستمرين بنضالنا ومقاومتنا، ولا نرضخ للاعتداءات التركية التي تطال كافة النساء، ونعاهد الشهيدات التي قدمن أرواحهن في سبيل تحرير المرأة